كيفاش بابا كان كيفضل مرتو عليا انا. المهم، فاش انا بلغت من العمر 15 سنة قررت نمشي نعيش مع بابا، ولكن المفاجاة هو انه بابا تزوج بواحد المراة، والامر ما فيه انه قبل ما يتزوج بها شرط عليها وقال لها: انا عندي بنتي. هي قالت له: bien sûr، تجي تعيش معنا مرحبا بها، انا غنكون الام ديالها. مشيت عشت معاهم. الايامات الاولى كان كلشي على ما يرام، ولكن من بعد مرت بابا بدات كتغير مني وبدات كتحرش عليا بابا ان بنتك ما كتبغيش تشقى، بنتك ما كتبغيش تجمع بلاصتها، بنتك ما كتبغيش تغسل الماعن، وهذا الشيء كله كذوب. بابا كان كيضربني وكيقول لي: انت خصك تشقي، راه في عمرك 14 سنه، لدرجة انها بغات تجوجني بخوها، واحد الشارف الهارف وتالف. من مورا هذا الشيء كله مشات قالت لبابا ها حصلاتني كنهضر مع ولد جيراننا وكنتبادل معاه القبل. واقسم بالله الهضرة ما كايناش، ولكن بابا تيقها، عطاني قتله ديال العصا وجرى عليا من الدار. bye.